لو نمت على جنبك حط مخدة بين رجليك، ولو نمت على ظهرك حط مخدة تحت رجليك، وده عشان تصحى فايق وظهرك ما يوجعكش. الطبيخ لو ملحه زايد حط عليه نص بطاطساية وهيظبط معاكي. بعد ما تاكل اغسل ايدك بالمية الاول علشان لو فيها بواقي اكل ما تمسكش في الصابونة. وحاول ما تسافرش مع الاغنى منك علشان لو صرفت قده هيفقرك، ولو صرف عليك هيذلك، طبعا الا لو كان ابن اصول فده موضوع تاني. وما تتجوزيش في بيت عيلة، ولو حصل تبقى عيلة محترمة. وعاوز اقول لك ان هيبة الشخص في سكوته، وكتر الكلام بيقلل القيمة. بعد ما تقشري بصل او توم هاتي معلقة معدن وفركي ايدك بيها، هتضيع ريحتهم. ولو عاوز مشاكلك تقل قلل من معرفة الناس، خصوصا اللي بيرهقوك نفسيا. والايد اللي ما بتتوضاش ما تأملهاش، وتعرف انك نضجت وقت ما تسكت كأنك ما فهمتش، وتفوت كأنك ما شفتش حاجة. وما تعتمدش على حد يرفع معنوياتك علشان ما تخسرش راحتك لو خسرت الحد ده. وانت مش ضعيف، كل الحكاية انك لسه ما اكتشفتش نقاط قوتك. ولما تيجي تتجوزي اتجوزي اللي حالته المادية كويسة عنك، علشان لما يجيب القليل عنده يكون كتير بالنسبة لك. وتعرف انك ابن اصول لما تحس ان فرحتك بتزيد لو شاركتها مع غيرك. ولما تيجي تسجد خلي صوابع ايدك لازقة في بعضها وانت حاططها على الارض. ولما تيجي تركع خلي بين صوابعك وبعضها مسافة، واوعى تتكسف من نفسك، لانك لما تتكسف من نفسك فانت محطوط في اصعب ابتلاء. وضروري تكون عارف ان مفيش حاجة اتأخرت، ربنا سبحانه وتعالى له حكمة، ومن حكمته بيختار ميعاد وصولها المناسب بالنسبة لك. السلام عليكم.